بني بالمذاق ديال الدجاج والخضر، كيجي اكثر من رائع. سجلي عندك الوصفة باش يوصلك جديد الفيديوهات والوصفات عالم ام صفوان. غناخذ الخلاط الكهربائي او ال hachoir، نوضعوا فيه الصدر ديال الدجاج، بصله وحده، جوج بطاطات صغار مقطعين، قزبر ومعدنوس، معلقه صغيرة ديال التحميره ومعلقة صغيرة ديال الحرقوم، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، نص معلقه ديال الابزار ونص معلقه ديال الملحة وجوج معالق كبار ديال زيت المائدة. وغنضيفو جوج فرماجات تعوضيهم باي جبن متوفر عندك، وغنخلطوه في الخلاط الكهربائي حتى كيولي الشكل ديالو بحال ما هكا. وباش غادي نجمعوا الخليط غادي نزيدو 4 المعالق ديال الدقيق force اولا الطحين عادي حتى كيولي القوام ديالو بحال ما هكا. غادي نمرمدوه في الطحين اولا الدقيق ال force، تقدري تعاوديه بالسميده رقيقه اولا chapelure باش تحصلي على ديك القرمشه. ومن بعد كنقليوه في الزيت، ولا ما كتبغيش الزيت تقدري ديريهم في الفران كيجي ناشف. هذا هو الشكل.